بالنسبه للخوت لي ماتيريو بور كوش داسيس اشنو كنلقاو لي غراف نون تريتي اللي هما جي ان تي، يعني غراف نون تريتي. كنلقاو جي ان تي هي غراف نون تريتي هي جي ان تي. بالنسبه للكوش دو فونداسيون كنلقاو جي ان اف، يعني كتعني جي ان اف غراف نون تريتي بور كوش دو فونداسيون، وفيها 3 ديال لي تيب، وكل تيب كيتميز بدي بروبريتي. مثلا جي ان اف 1 عنده انديس دو كونكاساج ديالو، عنده بروبريتي، عنده ديرتي، عنده يعني كنحاول نميزيو كاع لي بروبريتي ديال شاك ماتيريال. بالنسبه للجي ان اف قلنا غراف نون تريتي بور كوش دو فونداسيون، كنلقاو جي ان اف 1 وجي ان اف 2 وجي ان اف 3. بالنسبه للكوش دو باز كنلقاو جي ان غراف نون تريتي بور كوش دو باز، يا اما جي ان ا، هادو هما الانواع اللي كاينين، ولا جي ان بي ولا جي ان سي ولا جي ان تي. بالنسبه للخوت لي غراف تريتي اوسيمون، كاينين لي غراف نون تريتي كنديروهم بور لي كوش داسيس. كاين غراف نون تريتي بور كوش دو فونداسيون و غراف نون تريتي بور كوش دو باز. بالنسبه لي غراف تريتي اوسيمون كاين جي سي هو غراف سيمون، كنلقاو جي ا سي هي غراف اميليوري او سيمون، و جي في سي غراف فالوريزي او سيمون. هنا غراف اميليوري، هنا غراف فالوريزي. بالنسبه لي غراف تريتي او ليون هيدروكربوني، يعني بالبيتيم، يا اما كنتريتيو بالسيمون ولا البيتيم. بالنسبه كنلقاو جي بي اف هو غراف بيتيم بور كوش دو فونداسيون، و جي بي بي جي بي بي غراف بيتيم بور كوش دو باز. الاول بور كوش دو فونداسيون، الثاني بور كوش دو باز. جي بي اف جي بي بي. وكاين او ام او اونروبي ا موديل إلفي. بالنسبه كاينين دي ماتيريو بور كوش دو رولمون. اشنو هما لي ماتيريو بور كوش دو رولمون؟ كنلقاو ار اس غوفيتمون سوبرفيسيال، او سي اف اونروبي كولي ا فروا، او اف اونروبي ا فروا، او بي اونروبي bitumineux, PPME béton bitumineux à modèle élevé, PPTM béton bitumineux très mince, PPDR béton bitumineux drainant. Voici les diagrammes. Donc comme vous voyez, c'est la couche de roulement, c'est la couche supérieure en bitume. بالنسبة للخوت constituant d'une chaussée et famille de structures. Les différentes structures. يعني هاد البارتي راه مهمة بزاف، خصنا نعرفو لي ديفيرون ستركتير اللي كاينين. كاينة بروميير سوبل، كتكون عندنا ستركتير سوبل. سوبل اشنو كيكون فيها؟ كيكون فيها غير جي ان تي بليس هاد الكوش دو غولمون، هادي دائما كتكون الكوش دو غولمون. عندنا جي ان تي هو غراف نون تريتي. بالنسبة ملي كتسمع واحد ستركتير اللي هي سوبل، يعني فيها غير جي ان تي، فيها غير لي غراف نون تريتي، فيها جي ان اف جي ان اف والجي ان ا ولا جي ان بي ولا جي ان سي، يعني فيها لي غراف نون تريتي سوا بور الكوش دو فونداسيون سوا بور لو كوش دو باز. بالنسبه ملي كتسمى ستركتير بيتيمينوز ايبيس، كاينه سوبل بيتيمينوز ايبيس كيكون فيها الجي ان تي، كيكون فيها بحال الكميه اللي هي قليله كما كتشوفوا. كاين جي ان تي غراف نون تريتي، وكيكون فيها الغراف بيتيمينو، يعني كيف ما قلنا كاين غراف تريتي باغ ان ليون هيدروليك اللي هو السيمون، وكاين غراف تريتي باغ ان ليون هيدروكربوني اللي هو البيتيم. يعني هنا كنلقاو يا اما كنلقاو جي بي بي ولا جي بي اف، يعني غراف bitumineux pour couche de base ولا grave bitumineux pour couche de fondation. بالنسبة كنلقاو ستركتير سومي ريجيد. بالنسبة لهاد سومي ريجيد كنلقاو فيها غراف هيدروليك، يعني غراف هيدروليك غراف تريتي باغ ان ليون هيدروليك، يعني تريتي باغ سيمون، يا اما جي ا سي ولا جي في سي. ولا كنلقاو ستركتير ميكست. ملي كتسمع ان ستركتير ميكست
يعني فيها الغراف تريتي باغ ان ليون هيدروليك ولا غراف تريتي باغ ان ليون هيدروكربوني. يعني هنا تريتي بالبيتيم وهنا تريتي بالسيمون. فوالا تعرفنا على هاد لي ماتيريو. بالنسبه ملي كتسمع ستركتير انفيرس، ستركتير انفيرس فيها كاع الانواع ديال لي غراف. فيها غراف تريتي باغ ان ليون هيدروليك، هما لي ليون لي غراف تريتي باغ سيمون. وفيها لي جي ان تي لي غراف نون تريتي اللي كنا تعرفنا عليهم هما لي جي ان اف بور كوش دو فونداسيون، و جي ان ا و جي ان بي و جي ان سي و جي ان تي بور كوش دو باز. وكنلقاو جي بي يعني الغراف تريتي بالبيتيم بان ليون هيدروكربوني. بالنسبه اخر ستركتير هي ستركتير ريجيد. ملي كنسمعو ستركتير ريجيد يعني فيها غير البيضه، ما كاينش البيتيم، البيتيم ما كيدورش. يعني ريجيد كاع لي شوسي ديالها فيهم البيطون، كاع لي كوش ماشي عفوا ماشي لي شوسي. بالنسبه لهاد المثال الخوت دونك نديروه في الحصه المقبله ان شاء الله.